الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر. दुरुस्त कर लें। ईद के लिए सफ़ेद दुरुस्त कर लें। अल्लाह अकबर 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 अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم
موسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم
حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. الترجمة الأردية لهذه الآية. यकीनन वो लोग जिन्होंने कहा अल्लाह हमारा रब है फिर इस्तिकामत इख्तियार की उन पर बकसरत फरिश्ते नाज़िल होते हैं कि खौफ न करो और गम न खाओ और इस जन्नत के मिलने से खुश हो जाओ जिसका तुम वादा दिए जाते हो. يقول حضرته في حياة الإنسان ज़िंदगी में تأتي أيام الأفراح والحزن أيضا فسبب السرور والفرح هي متنوعة وكما كذلك إن أسباب الحزن والهم أيضا متنوعة ومختلفة. فهناك بعض الأفراح الشخصية والعائلية وعلى صعيد الجماعة أيضا وعلى صعيد الشعب والبلد أيضا فهناك أفراح دينية وروحانية. إن المؤمنين أو الذين يسعون أن يتحلوا بالتقوى فهم إذا هم يسبب لهم الحزن أيضا بعد باختصار هناك أنواع كثيرة للأفراح والأحزان ولها أسباب مختلفة متنوعة. لكن المؤمن إن الأفراح الروحانية والدينية والأحزان الروحانية والدينية والخص الفرح أو الحزن المترتب على رضا الله تعالى وسخطه لها أهمية كبيرة. فإن إن سبب الفرحة الدينية والروحانية هو يكون أحيانا الأولاد والأقرباء عندما الإنسان ينظر إلى ميولهم واهتمامهم بالروحانية والدين فالآباء هم يفرحون والأقارب أيضا هم يفرحون بذلك. فخليفة المسيح أيضا هو يكون مسرورا عندما يلاحظ هذا التقدم في أبناء الجماعة التقدم الروحاني. فهذا التقدم الروحاني هو يتسبب في قوة الجماعة ومتانتها. وكذلك إن الأحزان الروحانية والدينية يتسبب في ذلك الأولاد أيضا عندما الآباء والذين هم يحبونهم من الأقارب عندما هم ينظرون ويلاحظون في تخلف في حالتهم الروحانية والدينية فهؤلاء هم يصابون بأنواع الهموم والأحزان. فإن بعض الآباء والأقارب هم يكتبون إلي الرسائل الفيادة بهذه الأحزان والهموم كما أتلقى الرسائل من الأزواج والزوجات أيضا حيث تكون هذه الرسالة مليئة بهذه الاضطرابات والقلق والأحزان المترتب على تصرفات أقاربهم من الأولاد والأزواج والزوجات. فحيث يكتبون إن هؤلاء الأقارب هم تتضاعل هم يقل اهتمامهم بالدين وهذا يسبب لنا الحزن والهم. فهؤلاء يطلبون مني الدعاء لإصلاح أحوالهم وتحسين أخلاقهم. فهؤلاء الذين هم تسوء حالتهم فعندما ينظر إليهم أقربائهم فيقولون إن لا علاقة لهم بهؤلاء الأولاد والأقارب. لكن هؤلاء الذين هم ينحرفون عن الدين
فليس لنا علاقة بهؤلاء. فهؤلاء هم يكتبون إلي ويقولون هذا ويصرحون بذلك، لكن إنني أعرف लेकिन मुझे पता أن هذا الإظهار कि ये इजहार करते हुए وعند قطع هذه العلاقة كم هم يتعرضون لجبال من الهموم والأحزان، وكذلك खुद इंसान से الإنسان يصدر منه بعض الأخطاء، وهذه الأخطاء रूहानियत में يتسبب التخلف في الروحانية والأخلاق. وعندما يشعر بذلك وعندما يفتح العين عيون ويدرك أنه بسبب هذه الأخطاء أين وصل فهو يتعرض لكبير من الهم والحزن. عندما بسبب هذه الأخطاء هو لا يحترم نظام الجماعة، فهو يسلب بسبب غصب حقوق الآخرين هو يتعرض ويواجه العقوبة من النظام الجماعي، فيشعر أنه قد وقع في حفرة الهلاك. وبعد ذلك هم يكتبون إلي الرسائل المتواترة، فهم يبدون باهتمام كبير وشدة في هذه الرسائل أننا نحن قد انقطعنا عن النظام الجماعي، وبسبب ذلك نحن نتلوى ونتقلب مثل السمك الذي يخرج من الماء. فهؤلاء يكتبون قد أظلمت علينا دنيانا، فهذا الشعور وهذا الإحساس بفضل الله تعالى يوجد في كل أحمدي في قلبه حب الجماعة وخشية الله تعالى. فهؤلاء كل هؤلاء هم يكتبون إلي في رسائلهم، فإلا ما نذر إنما بفضل الله تعالى كل أحمدي في قلبه هذا الإحساس والشعور موجود، وعندما يعفى عنهم فيفرج عنهم، فإن هؤلاء الناس والأقارب لا تقدر أفراحهم، وكما أن هذا اليوم يكون يوم العيد لهم. فلشخص دنيوي إن ملاهي والملذات الدنيوية هي تسبب له الأفراح، لكن الذي يخشى الله تعالى ويخافه ويطلب رضاه، فكل أحمدي الذي آمن بإمام الزمان عليه الصلاة والسلام لأن الله تعالى ورسوله قد أمر بذلك، وهو يدرك أن هذا الإيمان سوف يسبب له الأفراح الحقيقية، وهو يشعر مثل هذا الشخص يشعر أن انضمامه وارتباطه بالجماعة فيه السبب الحقيقي الفرحة الحقيقي له. لكن هنا ينشأ التساؤل أنه فقط مجرد الانضمام إلى الجماعة ومبايعة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام وتسجيل الاسم ضمن أبناء الجماعة الإسلامية الأحمدية، هل هذا يكفي؟ الذي يترتب عليه الأفراح الحقيقية التي بسببها يكون كل يوم لنا يوم العيد؟ كلا، لا، بل علينا إنشاء العلاقة بالدين بالله تعالى والتوبة الحقيقية التي يجب أن تكون نصب أعيننا كل حين معان، وننتبه إلى الله تعالى، ونحن بحاجة إلى ذلك، ونحن نحتاج إلى أن نفهم وندرك ما هي التوبة الحقيقية، ويجب أن نفهم، فهناك حاجة أن نفهم ما هي الأمور التي بسببها نستطيع أن نفوز برضوان الله تعالى ونكسب الأفراح الحقيقية. فسيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام قد كتب في مكان موضع إن الفرحة الحقيقية للإنسان ويوم العيد الحقيقي له يوم التوبة. ففي هذا الصدد يقول حضرته عليه الصلاة والسلام يجب أن يذكر الجميع إن الله تعالى قد حدد قد عين قد عدد بعض الأيام التي تعتبر أيام الأفراح في هذه الأيام، ففيها بركات كثيرة، ومن جملة هذه الأيام يوم الجمعة، فهذا اليوم أيضا يوم مبارك جدا. فقال في الإسلام هناك عيدان، وهذان اليومان للعيد اعتبرا أيضا يوم فرحة عجيبة فيهما أيضا بركات عجيبة، لكن تذكروا أنه صحيح أن هذه الأيام هي مباركة وهي
अय्यामुल अफ़राह है, लेकिन हुनाका यौमुन हुवा अक्सरो फ़रहतन व बरकतन मिन हाज़िहिल अय्याम, लेकिन्नी उलाहिज़ अन्न नास ला यंतज़िरूना व ला यतरक़बूना ज़ालिकल यौम व ला हुम यबहसूना अन ज़ालिकल यौम, लेकिन इज़ा वलो कानू हम मुत्तलिऊन अला बरकातिहा व अहमियत हाज़िल यौम फला वजदू अन्न हाज़िल यौम यौमुन सईदुन जिद्दन लहुम व मुबारकुन जिद्दन व लग़तनहमु हाज़िल यौम फमा हाज़िल यौम अल्लज़ी हुवा अक्बर व अक्सर बरकतन मिन यौमिल जुमअति व यौम अल ईदैन फ़इन्नी अक़ूलु लकुम व अना उख़बिरुकुम मा हाज़िल यौम हुवा यौम तौबतिल इंसान फ़हाज़ल यौम हुवा अफ़ज़ल मिन हाज़िहिल अय्याम अफ़ज़ल मिन कुल्लि ईदिन वज़ालिका लिअन्ना फ़ी हाज़ल यौम इन्ना किताब सय्यात अल्लज़ी यदफ़अहु इला ग़ज़बिल्लाहि तआला हुवा युग़सल हाज़ल किताब युग़सल व युम्हा ख़तायाहु व ज़ुनूबहु व फ़िल हक़ीक़ति लैसा लिल इंसानि यौमुन अक्सर व अकबर व आज़म व अक्सर बरकतन मिनल ईद व हाज़ल यौम अल्लज़ी युबइदुहु व युनजीहि मिनल अज़ाब फ़ इन्न ताइब अल्लज़ी हुवा वल मुज़निब अत्ताइब अल्लज़ी काना उर्दतन लिग़ज़बिल्लाहि तआला अलआन हुवा यतक़र्रबु इलल्लाहि तआला व युबअद अन अज़ाब जहन्नम फमा असअद हाउलाइ अल्लज़ीना हुम यग़तनिमून हाज़ल यौम। वकैफ़ युमकिन अन तकून तौबतु फ़ी हाज़िल सदद यक़ूल हज़रतु अलैहिस्सलातु वस्सलाम यजिब अलल इंसान कि इंसान को चाहिए अन्नहु इज़ा ताबा फ़यजिब अन यकून अन यतूबा तौबतन नसूहा फ़तौबतु फ़िल हक़ीक़ति हिया अल औदतु व रुजू फ़इन्न अल इंसान अहयानन यतअव्वदु अला तरदीद बादिल कलिमात व कलिमातिल इस्तिग़फ़ार व हाज़ा यकूनु युस्बिहु आदतन लिल इंसान फ़यजिब अल्ला तकूना मुजर्रदुल कलिमात फ़क़त व लिहाज़ा लम यकुल अल्लाहु तआला ने ये नहीं कहा, फरमाया इसलिए अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा अन तूबू बिलिसानिकुम फ़क़त फ़क़ूलू अतूबु अलैहि अतूबु इलैहि बल क़ाला यजिब अन तर्जू कमा हुवा हक़्क़ु रुजूअ व तौबत फमा हुवा अर्रुजूअ इलल्लाहि तआला करना क्या है, फर्रुजूअ अल औदतु वापस आने और लौटने। अल इंसान बिसबब अफ़कारिही अस्सय्या व ज़ुनूबिही व तसर्रुफ़ातिही अल मशीना यब्तइदु अनिल्लाहि तआला से दूर हो जाता है, या शैतान औ युग़वीहि व युदिल्लुहु अश-शैतानु व हाज़ा यग़वा उसके बहकावे में आ जाता है। वलिज़ालिका इज़ा दावमा अल इंसानु अला तौबति व फ़हिमा अन्नहु ला बुद्दा अन यतजन्नबा मिन हजमाति शैतान व अलैहि अन यत्तसिल बिल्लाहि तआला व यस्तईन बिल्लाहि तआला फ़हाज़िही हिया तौबल हक़ीक़िय्या यक़ूलु हज़रतु अलैहिस्सलातु वस्सलाम इंदमा अल जिहाद अल मुतनाक़िदा इंदमा यत्रुकु जिहतन व यमीलु इलल जिहा सानिया यशरह हज़रतु इन हाज़िही अल अतराफ़ अल मुतनाक़िदा अल मुताअद्दा इंदमा यत्रुकुल इंसानु जिहतन व यमीलु व यंदफ़िउ इला जिहतिन उख़रा व यत्रुकु मसलन अल मशरिक़ शर्क़ व याती अल ग़र्ब औ यत्रुकु शिमाल व याती अल जुनूब इंदमा यफ़अल ज़ालिका फ़अल जिहा अल ऊला हिया तब्तइद वल्लज़ी यंदफ़ि इलैहि हुवा हिया तक़तरिब फ़हाज़ा हुवा मअना तौबतिह अन्नल इंसान इंदमा यऊदु इलल्लाहि तआला यतूबु इलल्लाहि तआला फ़यौमन हुवा यंदफ़िउ इलैहि व यतक़र्रबु इलैहि फ़नतीजतन लिज़ालिका फ़हुवा यब्तइदु अनिश शैतानि व यतक़र्रबु इलल्लाहि तआला व मिनल क़ाइदा अल मुसल्लम बिहा इन्नमा यतक़र्रबु इलैहि फ़हुवा यस्मअु लहु फ़लिहाज़ा अला हाज़ल इंसान अल्लज़ी हुवा अमलियन यब्तइदु अनिश शैतानि व यतक़र्रबु इलल्लाहि तआला फ़हुवा यफूज़ु बिफ़ुयूदिल्लाहि तआला व बरकातिही फ़इन्न अल-शवाइब अल-नफ़्सानिया अस्सिफ़लिया हिया तुग़सल अन्हु यक़ूलु हज़रतु हाज़ा हुवल हदफ़ अल्लज़ी अलैना अन नस्अ लिल-फ़ौज़ बिज़ालिका फ़इन्न अल-अफ़राह वल-अहज़ान व अल-आलाम अल-मादिया अज़-ज़ाहिरा बिल-फ़ौज़ बिन-निअम अबिल-तअर्रुद लिबादिल-उक़ूबात फ़िल-जमाअह
ليس هذا فقط بل إن الحزن الحقيقي هو سخط الله تعالى والفرح الحقيقية هي رضوان الله تعالى وقبول توبته. और तौबा कबूल होने की खुशी। لهذا على كل أحمد أن يجعل هذا الهدف نصب عينه أنه عليه أن يتقرب إلى الله تعالى ويبتعد عن الشيطان، और शैतान से दूर होना है। وعندئذ سوف ينال الفرحة الحقيقية، وعندئذ سوف سيكون جديرا باحتفال توبة العيد الحقيقي، لأن التوبة هي التي تقربنا إلى الله تعالى. का महबूब बना सकती है। فعندما الإنسان और जब बंदा उसे खुद عندما يحب الله تعالى العبد فلا يوجد هناك فرحة أكبر من هذا. سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام يقول إن التوبة الحقيقية هي تجعل الإنسان حبيب الله تعالى، فبالتوبة يوفق الإنسان للطهارة، जैसे अल्लाह ताला كما يقول الله تعالى إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. वयुहिब्बुल मुतताहिरीन। يقرأ حضرة ترجمة الأردية لهذا الجزء من الآية. तौबा कबूल करने वालों को दोस्त रखता है और नीज उन लोगों को दोस्त रखता है जो गुनाहों की कशिश से पाक होने वाले हैं। إن التوبة في الحقيقة شيء عندما कि जब वो अपने يتم يتحقق بلوازمها الحقيقية فبذلك الإنسان فبذلك يزرع في الإنسان بذرة البر الحقيقي، وهذا يكسبه الصلاح. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له. ऐसा ही होता है कि गोया उसने कोई गुनाह नहीं किया, إن الذنوب قبل التوبة تغسل وتمحى، उसके माफ हो जाते हैं। وهو अल्लाह ताला के साथ يعقد عقد الصلح مع الله تعالى، فيبدأ حسابا جديدا، فحيث تمحى ذنوبه السابقة ويبدأ الحساب الجديد. عندما سوف نسعى لمثل هذه التوبة فأي يوم أفضل وأعظم من ذلك اليوم، حيث يمحو الله تعالى ويغفر ذنوبنا السابقة ويكون حبيبا لنا ويوفقنا ويكسبنا تلك الحسنات التي أمرنا الله تعالى بها. وإذا تولد فينا هذا الإحساس والشعور أن الله تعالى قد أصبح حبيبا لنا فسوف نتنفر ونشمئز من كل شيء يبغضه الله تعالى، وسوف نحب كل ما هو يحبه الله تعالى. या खुदा ताला को महबूब है। ثم फिर एक मोमिन की अल्लाह ताला की إن الذي يطلب رضا الله تعالى فسوف يسعى لإحراز الأعمال التي أمر الله تعالى بها، فسيكون في قلبه خشية وخوف، के साथ وسوف يسعى للامتثال بأوامر الله تعالى وأحكامه، وسوف يبحث عن هذه الأوامر التي أمر الله تعالى بها لكي يقوم بها ويؤديها، وسوف يبحث عن الأحكام التي نهى الله تعالى عنها لكي يتجنبها، ذلك لكي لا يغضب الله تعالى عليه هذا الإله الذي أخرجه من الذنوب إلى الصالحات والحسنات والذي عفى عن ذنوبه السابقة، وسوف يخشى أن لا يغضب عنه مرة أخرى بسبب أعماله المشينة. فصحيح أن هذا الحزن أيضا حزن خفي، फिक्र भी गम में बदल जाती لكن هذا الحزن है। लेकिन ये هو अल्लाह ताला के أن لا يسخط منه الله تعالى مرة أخرى، فهذا هو الحزن والهم والاضطراب، وهذا الحزن والاضطراب هو يميل الإنسان يبكي الإنسان إلى التوبة، وهذا يتضمن الفرح أيضا والسرور، لأن هذا الحزن والهم هو يجعل الإنسان عبدا حقيقيا لله تعالى. हासिल करने का गम है। ये गम प्यार के नए रास्ते तलाश करने का गम। وهذا الهم يؤدي به إلى رؤية وجوه كثير من الأفراح، बल्कि अल्लाह ताला की मोहब्बत को हासिल करके उसके तसलसल को कायम रखने के लिए होते हैं।
فإن مثل هذه الهموم تؤدي بالإنسان إلى أن يحسن عاقبته ويبعثه لكي يفكر في عقباه. فإن مثل هذه الهموم تزيد من أفراح الأعياد التي تعود في حياة الإنسان، وإنها ستبعث على نيل حب الله عز وجل. ويقول المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام إن مثل هؤلاء الناس يفكرون ليل نهارا كيف يرضون الله عز وجل. فالسعداء هم أولئك الذين تأخذهم الهموم من أجل رضا الله سبحانه وتعالى، والذين تخرج من قلوبهم الأدعية التي تهز عرش الله عز وجل. إنكم حاولتم سعينا جاهدين ودعونا الله عز وجل في رمضان لكي نتقرب إليه وننال رضاه وأن ننعم برضا رحمته تعالى، وأن نجعل أعمالنا متوافقة مع رضا الله عز وجل. فإن هذه الجهود المتواضعة التي قمنا بها في رمضان، فإن المباركين أولئك الذين قد سعوا جاهدين في رمضان في هذه الظروف، فإنهم يستحقون أن يفرحوا في هذا اليوم يوم العيد. فهم أولئك الذين يقولون ربنا الله ويرفعون هذا النداء متعمقين في هذه الكلمات، فإنهم يستحقون أن يفرحوا بهذا اليوم يوم العيد. إن العيد الحقيقي مثل هذا العيد الحقيقي ينبغي أن يسعى له جميع المؤمنين والذين لم يتمكنوا من الوصول إلى المستويات العليا للتوبة. وإذا لم تكن آمالنا التي وفقت لنا السلوك في دروب الهداية التي قد وضحت عن هذه الدروب خلال شرحي لتفسير سورة الفاتحة اهدنا الصراط المستقيم في خطبتين الماضيتين. فإن مثل هؤلاء الناس لا يطرأ عليهم القنوط ولا ياس، فإنهم لم يتمكنوا من الاستفادة بشهر رمضان، ولكن ينبغي أن يشعروا في هذا اليوم يوم العيد بأنهم لم يستطيعوا أن يحصلوا على ما كان ينبغي أن يحصلوا عليه. فإذا توجهنا إلى التوبة الآن أيضا، وإذا تعهدنا اليوم أيضا وحزنا يوم العيد هذا ونبهنا إلى هذا الأمر، فنحن تعهدنا اليوم بأننا سنجعل كل أعمالنا لمرضاة الله عز وجل ونخضع أمامه ونتوب إليه ويخرج من قلوبنا هذا الدعاء استغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه، كما قال المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. فإن هذا اليوم سوف يتحول لهم يوم العيد الحقيقي. وكما قلت لكم إن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام قال ينبغي أن يرجع العبد بجميع قواه إلى الله عز وجل، وأن يهجر جميع سيئاته وأخطائه ويرجع إلى الله عز وجل بكل توجه. إن
की तलाश करनी قد وردت وينبغي أن يتحرى جميع أوامر الله عز وجل في القرآن الكريم لكي يعمل بها जिनके ना करने का अल्लाह ताला وينبغي أن يعرف ما هي الأمور التي أمر الله سبحانه وتعالى بها وما هي الأمور التي نهى عنها तमाम बुराइयों से बचने की ثم يواظب عليها فيعمل جميع الحسنات ويمتنع عن جميع السيئات. فإذا كان على يقين تام بأن جميع أفراح الدنيا هي مؤقتة एक रब है, एक ولكن لي رب जोड़ना ही الذي ينبغي الذي الارتباط به وإنشاء العلاقة معه مصدر جميع الأفراح، فإنه ذلك الإله الذي ترتبط به جميع الأفراح، وهو ذلك الإله الذي إذا سخط فإن الدنيا والدين يصبحان مثل الظلمة الهالكة بالنسبة إلى المؤمن. فإن إن الذي يصبح عبدا حقيقيا لهذا الإله فإنه ينال الأفراح الحقيقية. فإذا كان هذا التفكير ينشأ في قلوبنا وأذهاننا فإننا سوف نستمر في هذه الدروب. إن الآية التي تلوتها أمامكم قال الله سبحانه وتعالى في بداية هذه الآية بأن الله هو ربكم، وهذا الأمر يزيل جميع الهموم والغم عنكم. ولكن إن إعلان أو إن رفع نداء بهذه الكلمات ربنا الله को दूर करने वाला ही नहीं बनाएगा, सिर्फ नारा لا يجعلكم فقط في منع عن الهموم والأحزان، بل يجعلكم تستمرون في هذه الدروب للأبد. فينبغي ألا نرفع هذا النداء فقط لعدة أيام وفي رمضان مثلا، بل ينبغي أن نواظب عليه ونستقيم ونداوم على هذا الوعد. فإذا فعلنا ذلك فإننا سوف نكره السيئات وننتبه إلى الحسنات. وإذا إذا مارس الإنسان الأعمال الصالحة فإن الله سبحانه وتعالى يبشره ببشارات عظيمة. يقول المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام إن العبد عندما يقدم رضا الله عز وجل على كل شيء بقوله ربنا الله، فإنه بهذا القول يجعل ربوبية الله عز وجل أعلى من جميع أنواع الربوبيات. ففي مثل هذه الحالة إن الله عز وجل ففي مثل هذه الحالة يجعل العبد الله عز وجل فوق كل شيء. فإذا سعى العبد لنيل رضا الله عز وجل والعمل بأوامره فإن هذه الاستقامة وهذا الثبات يصبح بالنسبة للعبد الاسم الأعظم. يحظى بهذه الحالة التي تنشئ علاقة وثيقة مع الله عز وجل. فإن اجتماع هذين الاسمين اللذين هما الاسم الأعظم، كل واحد منهما الاسم الأعظم أي اسم الأعظم لله عز وجل، وثبات الإنسان واستقامة الإنسان وهي اسم الأعظم للإنسان. فعندما يجتمع هذان الاسمان فإن المؤمن ينال الحالة المطلوبة والمرجوة منه. فإن المؤمن لا يحظى بالأفراح الحقيقية للعيد إلا عندما يرى استجابة دعواته في رمضان. وإذا وفق للأدعية بكل حرارة وتضرع، إننا قد سعينا لرفع تلك التضرعات في رمضان وقد سهرنا ليالي. ورأيت بعض الشباب أنهم بفضل الله عز وجل قد ركزوا على الدعوات، وإنهم قد انتبهوا إلى الاعتقاف في شهر رمضان أيضا. بما أن لدينا أماكن محدودة فلذلك رفض
بعض الطلبات، ولكن على العموم قد انتبه الجميع إلى إحراز هذه الدرجات السامية في التقوى. فإذا كنا على هذه الحالة فسوف ننال الدرجات العليا من التقوى ونوفق لرفع الأدعية ونرى مظاهر استجابة الله سبحانه وتعالى هذه الدعوات. فينبغي أن يسعى لذلك جميع المؤمنين، لأن الله سبحانه وتعالى قد وعد لهؤلاء الناس بالجنة كما قال الله عز وجل في هذه الآية: وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام: المراد من هذه الجنة جنة أرضية دنيوية. إن رضا الله سبحانه وتعالى يناله العبد ويرى مظاهر استجابة الدعوات، فهذه هي الأفراح وهذه هي الجنة التي يحظى بها العبد في هذه الدنيا. فمن يرون مثل هذه الجنة فإنهم مباركون وسعداء، فإنهم ينالون الجنة في هذه الدنيا وكذلك ينالون الجنة الأخروية أيضا في رمضان وبعده. إن كثيرا من الناس يكتبون إلي عن دعواتهم التي دعوا بها وعن تلك الأفضال التي حظوا بها في رمضان. فإن مثل هؤلاء الناس يتمتعون بالعيد الحقيقي، وهذا ما يسعى له الآخرون أيضا. وذروة رمضان بأن يرى الإنسان مظهر استجابة دعوات الله عز وجل. وإذا كان القصد من العيد أن الإنسان سوف يخرج بلباس مزين وجميل وأنه يأكل ويشرب، فهذه الأمور الدنيوية لا يبعثه على الرقي الروحاني، ولا يمكن أن ينيله بالجنة التي وعد بها. وإن الله وقد ورد في الحديث أن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: إن الله قال: من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها، وإن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه، وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. إن الموت حق، ولكن العبد يريد أن يعطيه الله سبحانه وتعالى فرصة لكي يتقدم في هذه الأعمال الحسنة. فإننا سعداء ومباركون بأن رمضاننا، بأن هذا الشهر الفضيل قد أعطانا مثل هذه الأفراح الحقيقية. فإن الله سبحانه وتعالى لم يغلق أبواب رحمته بعد رمضان، إن رحمته وسعت كل شيء. اللہ تعالیٰ سے ملنے اور دنیا و آخرت کی حسنات کے ملنے کے راستے ہمیشہ کھلے ہیں. وإن أبواب الوصول إلى الله سبحانه وتعالى ونيل نعمه مفتوحة دوما، فإذا تبنا إليه
نخشى الله عز وجل وتقربنا إليه هرولة، فإن الله سبحانه وتعالى أيضا يجري إلينا ويأخذنا. ولمن خاف مقام ربه جنتان، وهكذا سوف نحصل على الجنتين، الجنة الدنيوية والجنة الأخروية. ولا يخشى من مقام الله عز وجل إلا الذي أيقن أن الله عز وجل هو الرب العالمين، والذي يرفع هذا النداء بأن ربنا الله. وهكذا ينشئ علاقته الوثيقة مع الله سبحانه وتعالى. وكما يتضح من هذا الحديث، إذا حصل هذا الأمر فإن العبد يحرز تلك المراتب من خلال نوافله، فإن هذه العبادات تنيله من رضوان الله عز وجل، الذي يؤدي به إلى التمتع بالأفراح الحقيقية للعيد. والذين سعوا جاهدين لنيل رضا الله سبحانه وتعالى من خلال النوافل والعبادات في رمضان، فينبغي أن يواظبوا عليها ويستقيموا على هذه الأعمال، مما سيزيدنا محبة مع الله عز وجل. وكما ذكر الله سبحانه وتعالى، كما ذكر في هذا الحديث، بأن المحبة التي يبديها الله سبحانه وتعالى تجاه عبده منه بأنه يعلن عن حرب لمن يعادي مثل هؤلاء الأولياء. فهكذا يدخل الإنسان في إطار كنف رعاية الله عز وجل. وينبغي أن نفهم هذه النكتة بأنه بعد رمضان نحتفل بهذا العيد الذي هو يسمى عيد الفطر، أو العيد الذي سوف يأتي بعد ذلك وهو عيد الأضحى. فإن هذا العيد يدعونا إلى أعياد كثيرة، وهذه الأعياد الكثيرة سوف ننالها إذا واظبنا على هذه الأعمال التي قمنا بها في رمضان. ولا تنال هذه الأعياد إلا من خلال مواظبتنا على التضحية وعلى الإيثار وعلى أداء واجباتنا، وكذلك من خلال قيامنا بالنوافل وبأداء الفرائض. وهذه الأعياد لا تنال إلا من خلال تحقيق عهودنا رغم المعارضة الشديدة ورغم الأطماع الدنيوية والشيطانية. إذا قام العبد بارتباط بالعلاقة الوثيقة مع الله سبحانه وتعالى فإنه ينال مثل هذه الأعياد. وإن هذه الأعياد لا تنال إلا من خلال التمسك بأهداب الله عز وجل، ومن خلال السهر الليالي والعبادة وعبادة الله عز وجل. فإنما قمنا به في رمضان من العبادات وامتنعنا من أكل أنواع من الأطعمة والملذات الأخرى، فإن ذلك قد أعطانا درسا للطاعة، درسا عظيما للطاعة. ففي رمضان أيضا نحن أنفقنا وبذلنا أموالنا لإخواننا الآخرين. إن جميع هذه الأمور التي واظبنا عليها وتعلمنا هذه الصفات الحسنة في هذا الشهر الفضيل ينبغي أن نواظب عليها. فهذا الأمر سوف يشكل لنا عيدا حقيقيا الذي ينيلنا تلك الجنة الموعودة. ندعو الله سبحانه وتعالى أن يعطينا هذه الأفراح ويجعل هذا العيد لنا عيدا حقيقيا.
وأن يصبح الله سبحانه وتعالى عدوا لأعدائنا وهو ينتقم منهم، وأن يوفقنا لتخطي المنازل العليا في الروحانية. इस रमज़ान و के सबक से ومن خلال هذا الدرس درس الطاعة الذي تعلمناه في رمضان ينبغي أن نقدم النماذج عليا لطاعة نظام الجماعة وطاعة الخلافة. وندعو الله سبحانه وتعالى أن يتقبل طاعاتنا ودعواتنا ونوافلنا ويجعلنا في أولئك الذين قال ورد في إحدى الروايات عن أنس بن مالك قال नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في يوم عيد في ليلة عيد الفطر الذي قد ينيل الله سبحانه وتعالى ثوابا لمن صام في رمضان، وكذلك يوم العيد في صباح يوم العيد يقول الله سبحانه وتعالى للملائكة أن يقفوا في الطرق وينادون بأعلى صوتهم، لا يسمع الإنس والجن، وأما البقية المخلوقات فيسمعون هذا النداء وهم ينادون ويقولون يا أمة محمد जो इज्जत और बुजुर्गी वाला रब है उसकी तरफ निकलो, اخرجوا لربكم رب العزة والجلال الذي يقبل قليلا من الأعمال ويزيدكم في الثواب ويقبل أعمالكم، فإنهم ينادون بأعلى صوتهم فيخرج المؤمنون، وعندما يصلون الصلاة فإن الله عز وجل الذي هو الذي يقبل جميع حاجاتهم ويقضي جميع حاجاتهم ولا يسألون منه شيئا إلا وقبله ولا يستغفرون عن ذنب إلا غفرهم، ويعودون إلى بيوتهم وإنهم مغفورون لهم. وورد في رواية أخرى بأن هذا اليوم يوم الجائزة، يوزع الله سبحانه وتعالى الجوائز على المؤمنين. ندعو الله عز وجل بأننا إذا كان هناك تقصير في عباداتنا وإذا كان هناك نقص في صيامنا فندعو الله عز وجل أن يسدد هذه الثغرات وأن ينعم علينا في هذا اليوم يوم الجائزة ويغدق علينا نعمه ورحمته. اليوم نحن أيضا ندعو الله سبحانه وتعالى أن نعود إلى بيوتنا ونحن حائزين على هذه النعمة العظيمة من الله عز وجل، ونكون في أولئك الذين قال الله سبحانه وتعالى عنهم أنهم مغفورون لهم، وأن نكون ورثة لجميع أنواع رحمة الله عز وجل، وليكون عيدنا عيدا حقيقيا. والآن سوف نقوم بالدعاء، وإنني أقول لكم قبل هذا كل عام وأنتم بخير وعيدكم مبارك، وإنني أوجه قولي هذا إلى جميع الأحمديين في جميع أنحاء العالم، كل عام وأنتم بخير، وأن يكون هذا العيد عيدكم الحقيقي ويصبح ويغفر الله سبحانه وتعالى الذنوب الجميع. في الدعاء ينبغي أن تدعو لرقي الجماعة وازدهارها، أن يمتع الله سبحانه وتعالى الجماعة بالازدهار والرقي على الدوام، وأن نكون نحن أيضا من الذين يرون هذا الازدهار، وأن تدعو للذين وقفوا حياتهم لخدمة الإسلام وأن يحققوا ذلك العهد الذي قطعوه مع الله عز وجل، وأن لا يميلوا
إلى الدنيا وأن يفوا بعهودهم خالصة لله عز وجل لوجه الله عز وجل، وأن يزيل جميع العقبات التي تعترض سبيلهم، وأن يكون حاميهم وناصرهم في ميدان العمل. والذين يقدمون تضحيات مالية ينبغي أن تدعو لهم أن يتقبل الله سبحانه وتعالى هذه التضحيات منهم ويبارك في أموالهم ونفوسهم. وينبغي أن تدعو لعائلات وأسر الشهداء أن يكون الله سبحانه وتعالى ناصرهم ومؤيدهم، وأن يثبت أن يواسيهم ويرفع درجات الشهداء. وكذلك ينبغي أن تدعو للمساجين في سبيل الله أن يفرج الله سبحانه وتعالى عنهم وأن ينقذ الله سبحانه وتعالى جميع الأحمديين من جميع أنواع الظلم. وينبغي أن تدعو للأحمديين في قاديان حتى يوفقهم الله سبحانه وتعالى للحراسة لشعائر الله. وبقي عدة دراويش الآن على قيد الحياة أن يمتعهم الله سبحانه وتعالى بالصحة والعافية. 1984 के बाद से वो इससे महरूम हैं। अल्लाह ताला उनकी भी दुआएं सुने وأن يتقبل دعواتهم उनको भी दोबारा उनकी पुरानी रौनकें जो वापस लौटाएं وأن تعود. ينبغي أن تدعو لأهل باكستان حتى لأنهم محرومون من الخلافة منذ الخلافة قد انتقلت من باكستان إلى مكان آخر. فينبغي أن تدعو لهم أن يحفظهم الله سبحانه وتعالى وينقذهم من كل شر. وإن الظروف الباكستانية سيئة جدا وهي تتصاعد يوما بعد يوم، وأن تدعو لباكستان أيضا حتى ينقذه الله سبحانه وتعالى من الدمار، لأن الجماعة قد ساهمت في إنشاء هذه الدولة. ينبغي أن تدعو للأحمديين في إندونيسيا لأنهم أيضا يقدمون تضحيات جسيمة، وإنهم أيضا ثابتون على الإيمان ويقدمون هذه التضحيات بكل ثبات. وفي جميع أنحاء العالم إن الأحمديين يتعرضون للظلم على اسم الدين. ادعو لهم أن ينقذهم الله سبحانه وتعالى من هذه المظالم. وينبغي أن تدعو للعالم كله أن ينقذه الله سبحانه وتعالى من الحرب العالمية، لأن الدنيا تتقدم نحو هوة الدمار بسرعة فائقة. अहमदियों की हर तरह की दीनी और दुनियावी मुश्किलात दूर होने के लिए दुआएं करें। ينبغي أن تدعو للأحمديين أن جميعا بأن يقضي الله سبحانه وتعالى حاجاتهم. وينبغي أن تدعو لأجيالكم وذرياتكم أن يوفقهم الله سبحانه وتعالى ليصبحوا عبادا حقيقيين لله عز وجل، وأن يرتبطوا مع الجماعة والخلافة ويرتبطوا بالجماعة بالإخلاص والوفاء. एक खुदा की पहचान करते हुए उसके आगे झुकने वाले وأن نكون نحن أيضا خاضعين لله عز وجل. मसीह मौद अलैहिस्सलाम के मिशन की तकमील के लिए وأن يبارك الله سبحانه وتعالى في مسعانا لمواصلة مسيرة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، ويرينا مظاهر تأييده ونصرته، وأن يوفق العالم كله لمعرفة مكانة النبي صلى الله عليه وسلم، ونرى راية النبي صلى الله عليه وسلم ترفرف على العالم كله. آمين. وأن يجعل هذا العيد مباركا للجميع، وأن يوفقنا للعطية دوما. آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبर। दुआ कर लें। आमीन। गुज़श्ता साल की तरह इस साल भी मुसाफत नहीं होगा। यहीं से आपको ईद मुबारक और अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सिर्फ बाकी हालों में इंशाल्लाह जाके उनको भी ईद मुबारक कह दूँगा। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।